السلام عليكم. بعد ما كنت حطيت واحد الفيديو على ال blocage، الطريقة الجديدة اللي كانت دارت l'Office des étrangers باش انه تعاون الناس اللي باغيين يجيو يقراو في l'EFCAD ولا haute école ولا الناس اللي عندهم concours. واحد كان هنا باغي يدير renouvellement carte séjour، ما عندوش garant، donc انه ولا بالامكان ديالو يدير blocage ابتداء من هذا العام. donc الفيديو ديال ال blocage هو كاين في القناه، اللي مازال ما تفرجش ليه يقدر يمشي يتفرج ليه. اللي كيسولني على l'équivalence، راه كاين فيديو ديال l'équivalence، فيديو ديال l'EFCAD، فيديو ديال l'ECT، مازال راه جايين des vidéos اخرين ان شاء الله. دابا في هذا الفيديو غادي نهضروا على ال garant بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا garant ويجيو يقراو في la Belgique. كيف ما كنقول لكم دائما، حاولوا تخدموا غا جوجل، واخا تكون ما كتفهمش français، ما كتفهمش اللغه، حاول تكتب غير داكشي اللي عارف، غير هاد les mots clés: garant Belgique étudiant، صافي. هو كيطلع لك ال site الاول ديال l'Office des étrangers، كتدخل ليه بحال هكذا، كتلقى فيه كاع المعلومات اللي باغي على ال garant. ال garant كيقاد لك واحد الورقة اللي كتسمى l'annexe 32 ولا ال prise en charge. هادي اجي نشوفوا شنو هي l'annexe 32. هي الاولى، هي هاد l'annexe 32 اللي كيسولني عليها، كتيليشارجيها من هاد ال site. ديما هذا هو ال site اللي تدخلوا ليه باش تلقاو كاع les informations على ال garant ولا اي حاجة باش تقرا في la Belgique، ال site ديال l'Office ديال مكتب الاجانب اللي كاين في la Belgique. بالنسبة l'annexe 32 اللي خصك يقاد لك ال garant هي هادي. هاد المعلومات ما كتعمرهمش، كتعمروا المعلومات ديال هنايا. هو كيعمر المعلومات ديالو هنا، المعلومات ديالك هنايا، شنو باغي تجي دير في la Belgique، واش باغي تجي تقلب على خدمة ولا باغي تجي تقرا. donc كتكوشي هاديك وكدير هنايا السمية ديال l'école اللي غتقرا فيها. هنايا شحال المدة اللي غيدم لك هاد ال garant هنا، واش عام ولا طول الفترة الدراسيه، بالمثال bachelier ولا ماستر ولا الى اخره. وهنا هادوك بالنسبة لهادوك الناس اللي كيكونوا déjà هنا في la Belgique وباغي يدير renouvellement باش يقلب على خدمه، كيكون سالا القراية ديالو، كيعطيوه عام باش يقلب على خدمه، donc كيكوشي هادي. بالنسبة لل signature و les dates ما كيديرهمش حتى كيمشي la commune ولا القنصليه. تقول لي كيفاش قنصليه؟ انا نفهمكم بلا شوية بشويه. دابا نمشيو، حنا كنهضروا هنايا garant عندك في la Belgique ولا en général. اول حاجه، ال garant كيخص يكون شخص واحد، ما يمكنش يكونوا جوج الناس، ما يمكنش يكون راجل ومراته ولا جوج الخوت ولا، garant كيكون واحد، شخص واحد. بالنسبة كاين اللي كيسولني كيقول لي عندي ال garant في الموزمبيق، عندي garant في السنغال، عندي garant في كندا، عندي garant في ميريكان، garant في الانجليز، garant في اسبانيا، في فرنسا. هنا كيشرح لكم كلشي. ال garant خاص يكون عنده nationalité belge، عنده الجنسية البلجيكيه ولا جنسية اوروبية من دول الاتحاد الاوروبي، خص يكون داخل الاتحاد الاوروبي، عنده جنسية الاتحاد الاوروبي ولا carte séjour illimitée في الاتحاد الاوروبي. الا كانت عنده carte séjour limitée في الاتحاد الاوروبي، يعني وراق نتاع 3 سنين كما كنسميوهم، ولا نتاع عام ولا نتاع عامين، خاصو يكون من la famille ديالك jusqu'au troisième degré، يعني الاب ديالك، الام، العم، العمه، الخال، الخاله. كذلك هذا الشرط كاين بالنسبة للناس اللي عندهم ال garant في كندا، في امريكا، في الانجليز، في المغرب. كذلك في المغرب خص ال garant ديالك. هنايا بالنسبة كاين اللي كيكون عنده ال garant خارج الاتحاد الاوروبي، كيطلبوا ليه خصو justifier les liens. كيفاش زعما هذا عمك ولا خالك ولا باش غتعرفها؟ كدير لهم l'acte de naissance ولا les documents اللي كتاخذهم من المقاطعة في المغرب، شي حاجة officielle. المهم شي حاجة تكون officielle. هنايا اهم شرط اللي خص يكون عند ال garant، الا ما كانش عند هذا ال garant كيتسمى garant ماشي solvable وكتخرج لك ال refus ديال الفيزا. ال garant خاصو يتخلص 2892 euros par mois، هادشي اللي خاص يكون يتخلص ال garant في الشهر. بالنسبة لهاد الثمن كيتغير كل مره، كل 6 شهور ولا بحال هكذا كيزيدوا فيه شويه، يعني من العام جاي يقدروا يزيدوا فيه واحد 30، 40، 50 اورو بحال هكذا. donc ديما تدخلوا ال site ديال l'Office des étrangers باش تشوفوا شنو كاين. هنا كيشرحوا لك زعما les détails نتاعها، هو ان ال garant كيخصو يتخلص 2089 اورو ديالو، وانت في الشهر غادي يعطيك 803. واش ال garant غيبقاو يقطعوا ليه automatiquement فلوس من la banque ديالو ويعطيوك؟ لا، انت وال garant كتفاهموا بيناتكم. يعني هو كيقاد لك ديك الورقة ديال l'annexe 32 prise en charge، وكتفاهموا انت وياه واش يعطيك ما يعطيكش، داكشي كيبقى بيناتكم. بالنسبة la question الزوجة اللي كتجيني، كيقول لك ال garant واش عنده des allocations familiales ولا chômage ولا واش كيتحسب؟ non، هذا اللي خصو يدخل من الخدمة ديالو وتكون net، net شي بغيت، يعني من بعد ما يخلص الضرائب وداكشي خص يبقى له 2892 اورو. الاسئلة عاوتاني اللي كاينين، كيقول لك واش كانوا عنده الولاد كيتحسبوا، كتقطع 150 اورو على الولاد؟ لا، هاد القضية ما بقاتش. donc عنده الولاد، عنده ولد، جوج، 10، ما كيهمش، المهم هو يتخلص 2892 euros par mois. كاين اللي كيقول لك عندي garant كيتخلص 2 المليون. كنحسبوش حنا بالمليون، كنحسبو بالاورو. كان عندك كارون في المغرب خاصو يتخلص l'équivalent ديال هادي اللي هي تقريبا 3 المليون وشي حاجه. كارون في الموزمبيق خاصو يتخلص هاد ال montant، في ميريكان خاصو يتخلص هاد ال montant، l'équivalent تاع العملة نتاع ديك البلاد. donc ما يمكنش تجي تقول لي كارون كيتخلص 7000 درهم راه solvable. عاوتاني كاين اللي كيقول لك ال garant ديالي عنده الدار، عنده الطوموبيل، داكشي ما كيهمش، خصو يتخلص 2892 اورو. عنده كريدي ما كيهمش، خصو يتخلص 2892 اورو. بالنسبة كانوا عنده جوج ديال الخدامي ماشي مشكل، الا كانوا بجوج CDI كيحط les fiches de paie ديال الخدامي بجوج، ال contrat travail ديال الخدامي بجوج او صافي. كاين عاوتاني ال garant اللي كيتخلص بالمثال شهر تخلص 2800، شهر تخلص 3000، شهر 3100، كتجمع ليه 3 شهور الاخرين وكتقسمهم على 3، يعني ال moyenne تاع ديك 3 شهور خصو يساوي هاد ال montant اللي كيكونوا عاطينك اللي في هاد الحالة 2892 اورو. les documents اللي خص يجمع لينا ال garant لا كان في la Belgique. donc باش نشرح لكم، لا كان ال garant في la Belgique كيختلف على كان خارج la Belgique. الا كان في بلجيكا كيمشي غير la commune، كيشد rendez-vous في la commune اللي تابع ليها، كيعطيهم اما par téléphone ولا par email، كيقول لهم باغي نشد rendez-vous تاع l'annexe 32، كيقولوا ليه les documents اللي غيجمع اللي en général هما هادو، وكيمشي كيسني لك ديك l'annexe 32 وكيصيفطها لك originale، l'original ديك l'annexe 32 اللي كيصيفطها لك داك ال garant في la Belgique. الاغلبية لا كان salarié كيصيفط les fiches de paie نتاع 3 شهور الاخرين وال contrat travail. بالنسبة لك ال garant indépendant كيتزادو شي وريقات كيقادهم ليه ال comptable ديالو، صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة لا كان عندنا ال garant في شي دولة اخرى خارج بلجيكا، كلشي كيف ما قلت لكم كاين في جوجل. بالمثال غنمشيو لل garant كاين في فرنسا، تلقى site ديال القنصليه ديال بلجيكا اللي في فرنسا. كيفاش القنصليه؟ دابا كان عندك ال garant خارج بلجيكا خصو يمشي للقنصليه ديال بلجيكا ديك الدولة اللي تابعه ليها. بالمثال فرنسا خصو يمشي للقنصليه ديال بلجيكا اللي في فرنسا، في المغرب خصو يمشي للقنصليه ديال بلجيكا اللي في المغرب، وهكذا. وخصو يشوف القنصليه اللي تابعه ليه. بالمثال فرنسا كاين جوج القنصليات، كاينه في مارسي وفي باري، donc كيمشي للقنصليه اللي تابعه ليه. هنا كيشرحوا لك المعلومات اللي شفنا قبيلة. هنا ال dossier شنو خص يكون فيه، الا كان salarié، الا كان indépendant، الا كان كاع التفاصيل كاينين هنايا. اما كيصيفطوا لك هنايا كيخصو يصيفط لهم par email les documents ديالو الا كان في باري ولا في مارسي في هاد les emails، وكيستنى كي يتريتيو ال dossier ديالو كيعيطوا ليه، يعني الا كان مقبول كيعيطوا ليه. هذا هو الفرق اللي كاين الا كان ال garant في بلجيكا ولا خارج بلجيكا. الا كان في بلجيكا كغيسني l'annexe 32 في la commune، يعني ما كتعرفش واش solvable ولا لا، واش هاد ال garant مقبول ولا لا. اما الا كان خارج بلجيكا ما كيعطيوهاش l'annexe 32 حتى كيكون مقبول، يعني كتدفع الفيزا وانت مرتاح. الا كان عندك ال garant خارج بلجيكا، كان في بلجيكا خصك تحضي معاه مزيان، تشوف les salaires واش هما هادوك. هنا كيعطيوك la façon كيفاش كتصيفط داك الايميل باش يقدروا يقبلوه هما. من بعد كي كيتقبل كيعطوك تشد rendez-vous باش تمشي ال garant ديالك، يعني خصو ديك الساعة يمشي للقنصليه حتى للقنصليه وكيسني l'annexe 32 وكيصيفط لك ديك الساعة غير par email، كيصيفط لك غير l'annexe 32. اما الا كان في la Belgique خصو يصيفط لك l'annexe 32 وال contrat و les fiches de paie ودوك الوراق اللي معاهم. هذا الا كان ال garant في فرنسا. الا كان ال garant في اسبانيا نفس الحاجه، الا كان ال garant في لوكسمبورغ نفس الحاجه، ال garant في المغرب حتى هي نفس الحاجه. ها هو ال site، كلشي في جوجل. ها هو ال site ديال TLScontact كيشرح لك الا كان عندك ال garant في المغرب، هو PDF قداش كيقول لك salaire الا كان indépendant حتى هو. وديما ما كتفهم شي حاجة ولا كتدخل لجوجل، ما لقيتهاش جوجل كتواصل مع دوك. بالمثال انا عندي garant في اسبانيا ما عارف شنو نجمع، صافي كي نشوف اقرب قنصليه ليه، بالمثال برشلونه، كيتواصل مع القنصليه ديال بلجيكا اللي في برشلونه، كيقولوا ليه شنو يجمع وكيفاش يدير صيفط وداكشي كامل باين. هنايا صافي كاع les documents اللي خاصو يجمع كتلقاهم في ال PDF الا كان salarié ولا indépendant في المغرب. كيف ما قلت لكم salaire ماشي مليون ولا 2 المليون، ما كنحسبوش بهكا، قصدك 2893 اورو تشوفها شحال كتسوى بالدرهم، داك هو ال salaire ديالو اللي خص يكون عند ال garant ديالك الا كان في المغرب.